السلام عليكم، اهلا وسهلا كبيدات. كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في اتم الصحة والعافيه، فرحانات سعيدات ناشطات ماشطات هانيين مهنيين صحيحه الامور الحمد لله. كنكون فرحانة وانا كنتلاقى مع خواتاتي وصحاباتي وحتى الميمات الغاليات على قلوبنا اللي دعواتهم واقفين معنا. الميمات هما كلشي، بلا بيهم ما كاين والو. الله يطول لينا في عمرهم ويحفظهم، واللي توفاو لوالديه الله يعطيهم الجنه، الله يجمعني بكم في الجنان، الله ييسر لينا وييسر ليكم وييسر جميع الامة الاسلامية. الله يبارك لي ويبارك لكم في رزقكم في صحيحتكم في وقتكم. الله يعطيني ويعطيكم الخير ويبعد عليا وعليكم شر خلقه. نهار جديد وفيديو جديد وساعة جديدة تاعكم الكوزينة. نبداو فيديو ديالنا كالعادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله كنقترح العشاء وجبة سهلة وجبه سريعة سهلة مهله اقتصادية. الا عندك اندومي او النودلز البنات تبعيني الكوزينة. هاد النودلز البنات او اندومي كلشي كيحماق عليها، كبار وصغار، راه سريعة التحضير بلا عادة بلا تماره. سهلتها عليكم حبات القلب. بسم الله على بركة الله. مع المقادير عندي هنا جوج ديال الاندومي، كتبقى الكمية على حسب عدد الافراد. جوج الفرماج جبن مثلث، عندي صلصه طماطم جاهزة، عندي الفرماج الاحمر اللي غادي نحك البنات. وبالنسبة للتوابل شوية د الابزار، شوية السودانية على حسب الذوق، ولكن صدقوني كتعطي واحد الطعم بنين، شوية ديال التحميره والملح حسب الذوق، جوج بصيلات اللي غنشد رقيق، وثلاثة الفليفلات اللي غنقطعهم مربعات صغيرة. شاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير وفوجتي. اول حاجة البنات راني الماء بديتو غليان وغادي نبداو دابا البنات اندومي باش طيب. البنات بديت اندومي ديالي هنايا راه 3 دقائق وكطيب، كتحتاج وقت كثير. ولا كنتي حبيبه ديالي وصلتي معايا اندومي ديالنا راها كطيب، غادي نهزها البنات نصفيها. دابا غنحضر معكم البصله غنشحرها ونقيها مع الزيت. واشتركوا في قناتي، قناة صوت النساء، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. حماق عليكم الحبيبات، ترقبوا الجديد ديما جديد على قناة صوت النساء، فيديوهات ممتعة، فيديوهات خرج والاستفادة، شي حاجة ديال التحمر في الوجه. كنصح المبتدئات تتبعوا هاد المراحل دقه بدقة، واكيد غتنجحكم هاد الوجبة السريعة من اول تجربه، غتولي معتمدة عندك. سيتي ليك الحبة ديالك كنتي تفضاي وصلي واذكار المساء، قراي القران، غتحسي في الصباح بالطاقة الايجابية بالحيويه والنشاط ديما شعارنا نساي الهم ينساك. دابا البنات ديك البصيله تشحر في مقيله مع الزيت، خليها حتى تدبال، عاد غنضيف لها البنات الفلفله مقطعه مربعات صغيرة. وصوص طوماط جاهزة، صوص الطماطم جاهزة. البنات درت دابا الفلفله، خليها تشحر. البنات دابا درت صوص الطماطم وغنضيف البنات جوج فرماجات حتى يذوبوا لي في هاد لاصوص هادي. وتبعوا هاد المراحل دقه دقه، واكيد غتولي هاد الوصفة هي اللي معتمدة عندك. كتجي البنات بنينه خطيرة في المذاق، ما تشبعوش منها، واللي ذاقها عندك يقول لك عطيني وصفه. وهكذا عندك دابا هاد المقادير ودي دابا فرحي وليدات، اكيد غيحماقوا على هاد الوصفة. وجبة سريعة ما كتحتاجش بزاف د الوقت، وكتجي بنينه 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 ما تشبعوش منها. نتمنى تجربوها، اكيد غتجربوها وتردوا عليا اخبار تاعكم زوينة، تاعكم محفزه اللي كتحفزني ونوصل معكم اكثر فاكثر. ترقبوا الجديد لما جديد على قناتكم صوت النساء. يا اختي مازال جاي خدام فيديوهات جد ممتعة، فيديوهات تخرجوا بها الاستفادة، شي حاجة ديال التحمار الوجه. حماق عليكم الكبيدات، الله يخطيكم، الله يكبر بكم. وكلمه الشكر قليله في حقكم على دعمكم، على تشجيعاتكم. نتوما ديما تاج فوق راسي، نتوما ديما على فوق راسي. ومرحبا والف مليون مرحبا متتبعات جديدة تدخلوا عندي القناة. كنقول لكم الدار داركم، حتى متبعات الوفيات كنقول لكم ديما الدار داركم. الله يخطيكم، الله يكبر بكم. حماق عليكم الكبيدات. خليكم معنا البنات باش تشوفوا التتمة ديال هذه الوصفة. البنات بالنسبة للتوابل غادي ندير في الملح والابزار، الفلفل الاسود، ودرت البنات التحميره، ودرت السودانية على حسب الذوق، ودرت البنات جوج فرماجات راهم دابو ديال البنات. بعد البنات ما داب لي الفرماج ضفت البنات اندومي ديال البنات اللي صفيتها، وغنمزج جميع العناصر مع بعضياتها. خليكم معنا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال وصفه اليوم. البنات هو الشكل النهائي ديال الاندومي ديالنا بعد ما وجدت. حكيت على وجه البنات الفرماج، كتجي معلكه بنينه خطيرة في المذاق، نتمنى تجربوها واكيد غتجربوها. اللايكات بغيت هذا الفيديو يجيب اكبر عدد اللايكات، بارطاجيو الفيديو مع الاهل الاحباب الاصدقاء، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. ما سخيتش بكم، وصلت معكم نهاية الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تهلاو لي في ريوسكم.